سلام كمي تقولنا أنا حوكم ألكسندري لو ما عن تقحيزو لكم متيزو لكم ناي بيزنس ايديا 470 شح بر كابيتال انت دا لنا ويكا ب 470 شح بر تبقيسنا ورحاوي 98 شح بر نرخبو لعينة بيزنس إذا بيزنس زي بتقلب ناي مبزحتيكم تصحفوا لي زنبوركم سواتي سرحيو زلخو بفلاي دك انستيو بزحتي خنصحف كنا لي ناي ندا شوفون سرحلنا بليس ندابلكن زحلف ورحس بزح تتصحفني حجي بزغبا خنو صنع سلا زلنا خينغاغيكن غزي وسيدلنا مالتي بار تي ناي ندا شوفون بيزنس ب2 مليون كجمرو تخلا بمليون كجمرو تخلا كابيتال كجم بزدلايكن كجمرات خلاخن انا كنت زتحاتي الى حسبكو ب 470 شح بري انتاي زدلينا انتاينا نعدق بز ገንዘብ انت دايلكن حدا اتي معدق نايتي ጨርቅታት ናይ ሽፎን حدا 200 شح خدليكن تخلايكات مسقلي خا حدا 50 شح بر قال خدليكن اتي ناي انترير ديزاين كا حدا 50 شح بر ونعو خدليكن ناي فرنيتشر نايتي افتي ريسبشن دا تا سيلس كوفت بلولو قال ناتو قال كل حواويسنا مستونابر مستقلمله فيتين روم قال حواويسنا مالتي 7 شح خدليكن قال ناي واي فاي كدليكني حدا 5 شح ما بقس مالتي قال مسارحي يمكن كاتي 9 شح تحزا مالتي اذا حجي بتقلاله خندي كوينلو 470 شح بر كوينلو سلازي ب 470 شح بر كجمرو تخلا يخن حجي بزعبات بيزنس كنزارب انت دا خوينا حجي كام مركاتو زمصالو كام مركاتو نعدغولو حجي ام مركاتو كاب 500 كساب 3 شحن 300 نينا نعدغو تشرقتات حجي ابزي اخ تنققا زلكن نحنا بزتخالنا متن تي مصنعت بزغبرنا خاب 500 اتحيس كنت عدغو نتي مترو مالتي نسخاتكن كا مور لعلينا از كتصنعوا لكن مخنياتو كتشيت كل خا يكون كان تخسب بيزنس كتعدب كل خا تخسب كتشيت كل خا 5 بكا خاتشوطو 5 دي شيت 10 شح دي شيت كم سبكا كتعدب كل خا جن امان فنقيلكا كترخبو لكا نتي وانا مكفافل زبال وانا كترخبيو كتكللك مالتي سلازي كم مركاتو انت لا تعدقو اخو يمكن كاب 550 كساب شحن 300 يزعدق كتشوطو اخو لخن كاب 700 كساب شحن 800 اكبابي تشوطو لخن مالتي نتي 1 مترو ጨርቅ مالتي اتي سفاياي ناي بعلو زيب زي شارنيرا زي قومشتي قلمل انت دالو خوينو تسفايا شحن 100 كخفلكني ناي بعلو انت دالو خوينو انت دا زي بلو تدا خوينو خا كاب 500 خصاب 700 يخفلكن مالتي حجينا في بيزنس دحريكنا اتينا قال ناي سرحتنيا وصا قال حد 10 شح قال اخت وصا خن غزا خري 50 شح لكن يرب العلي حجيت ناي دوباي كا ناي دوباي ازي ناي دوباي كا كاب 800 خصاب 1 شح خن تعدقو كتركبو وي كتشوطو خلخن كا كاب شحن 300 كساب شحن 500 يخن تشوطو حجي كما تخلو تي نحد سب زخون مالتي 4 5 6 متر زخون ناي ترانسبورت 100 قرشي ክትوسخالو يخن سلازي تي ابزون كوميونتي تي سفاياي ذا سيم ثينج ناي بعلو قومشتي ناي بعلو شارنيرا قلمله حويسو زسفيتو خوينو شحن 100 يخن كتكفلا انت دا زي بلو خا كاب 500 كساب 700 كتكفلا يخن مالتي حجي قال انتايو بزعباتي حفشاو اتاو مالتي حجي ابورحي مالتي 9 شفون كتشيط تخيل يخن نفعت خوينكن 9 شفون سي نورمال اورها كتشوطو تخيل يخن حجي نحنا بمصنعتي زكايدنا مالتي حنت نفع تقال 9 خصاب 100 تشيط كاب 9 خصاب 100 اورح تشيط الله مالتي سلازي
مشيتي نحد شيفون بجمجم مالتي شديشتميتن شمونتميتن 75 قرشي بجمجم مالتي لعليو زي شيت قالو تحتيو خازي شيت قالو حجي انتايو اب ورحسي تشيات راح تشوطو طرحسي 610 شح يكون له معناته او ورحس كندز اكل ገንዘብ ትሸጣለህ 610 شح حجي معدقنا يጨርቂ ናይ 9 ሽፎን ካ بجمجم او ورح زدفاخونو 445 شح ካልእ ናይ ገዛ ክራይ ሰራሕተኛ 50 شح ናይ ገዛ ክራይ ናይ ሰራሕተኛ 10 شح ናይ ልቺ ናይ ማይ ናይ ዋርድያ ናይ ገለመለ 10 شح ናይ ዋይፋይ 5 شح ጠቅላላ 520 شح ተውጻለህ ና ወርሒ ጠቅላላ ማለት ስለዚ እቲ ጽሩይ መክሰብክን እዚ 618 شح ዝጎደሎ 520 شح ስለዚ ክንደይ ይኾናሉ 98 شح ብር ጽሩይ መክሰብ ትረኽባለህን ማለት እዩ 98 شح ብር ጽሩይ መክሰብ حجي ولاد دكان ب50 شح تخاريا د امبر لعل 50% بأونلاين يخن تشوطو تشوفونات اب اونلاين كتحمق يبلكنن كل جزء بأونلاين يزي شيت زي شوفون ودي شوفون كداونتي قال مبزحتيو مالتيو تا دكان كنسي حدا نجر كنجركن تا دكان كنسي تي عامل متي زعقنا لا بوز حلف وحد سبالو قال نخو متى تطقمكن تزعابيت ميديا تزعابيت ناتكن ناي مشيط بوتا ادفرتايز اندا جبركن كتشات اخت قلالكن بتليجرام يخون تليفون تلكن نايتهم عماويلكن كل جزء تليفونن حيسكن بتليجرام لاخالن كن زعينت نبرت هالنا قال حديش ديزاين اندا مصاخن قال ملا مالتيو بإنستغرام بفيسبوك بستفلالي من قدي كتشوت وقت قلال لكن أنا حجي سلسته إلكن زولخو سلسته نمعلتي سخاتكن حموشته شديش تخشيات أتخيل ياخن بفلاي سرحتين أنت الأوساس يخكن قال ملا مالتي قال بزعبازين داشوفون كم زي ديب زخونة مخرن تلقى تدالي أخوين كن دولالنا بزا تليفون زيا ناب أوفيسنا مزيخن مولو مخر خنبكن نخلينا مولو مخر زي راح زي كونسي ولا خابيت عدقا عبيت خفتو بخميت جمرو كميت بيزنس ديتيل مخر كنبكن نخلينا ناي مخر أقل قلوت نهبينا حجي دولالنا يخن حاوخم ألكساندري معلت ناي بيزنس ايديا حيزلكم كمتصيه سخاتكم كا فولو شير لايك اندا غبركم يعبي ويخم نز ميديا زي معناتو يطقمكم ان مبزحتكم سلازي يعبي ويخم يغني الله